مساء الخير أحبائي وأعزائي. بعد ارتفاع أسعار الذهب، الكنيسة تكشف عن اقتراح للشباب المقبلين على الزواج. هل الكنيسة هتقدم ذهب للمتزوجين؟ هل هتساعدهم؟ هتعمل إيه يا ترى الكنيسة؟ في الأيام الأخيرة ارتفعت أسعار الذهب بشكل كبير زي ما احنا عارفين، وده سبب إعاقة في الزواج بين الشباب بسبب ارتفاع تكاليف الشبكة، طبعا غير تكاليف الزواج. وفي هذا الصدد قال لنا الأنبا سيدروس الأسقف العام لقطاع كنائس عزبة النخل: مع الآونة الأخيرة ومع الارتفاعات الباهظة، الارتفاعات العالية في أسعار الذهب، ترجع الكنيسة القبطية الأرثوذكسية بالاكتفاء بدبلتين فقط من الذهب. وقال أسقف كنائس عزبة النخل في تصريحات إننا نؤيد فكرة وجود دبلتين فقط عند الزواج، ولا داعي للشبكة والتكاليف الباهظة. طب هل يا ترى الأمهات هترضى بهذا الكلام؟ هل الناس هتوافق على هذا الكلام؟ الحقيقة ما أعتقدش، لأن كل واحدة عايزة تضمن مستقبل بنتها وتضمن إن بنتها تكون أحسن واحدة في العرايس. أسقف عام كنائس المنتزه من جهته أطلق الأنبا بافلي أسقف عام كنائس المنتزه والمسؤول عن قطاع الشباب بمحافظة اسكندرية مبادرة لتخفيف الأعباء عن الشباب الذين هم على وشك الزواج، قريبين من الجواز بتاعهم يعني، بالتزامن مع الارتفاع الباهظ في أسعار الذهب، تحت عنوان دبلتين وشبكة صيني. وطالب الأنبا بافلي أسقف الشباب بإرضاء كفاية يدوبك الدبلتين بس عند الجواز، ونتجنب، بيطلب انه احنا لازم نتجنب المظاهر اللي بتعيق اتمام بعض الزيجات. بيوضح لو ارادت العروس ارتداء شبكة مصنوعة يجب ان تشتري او تكون الشبكة من الذهب الصيني. وقال الانبا بافلي ان المبادرة تهدف الى تغيير افكار العائلات عشان تسهل التزامات الزواج اللي اصبحت غالية الثمن جدا جدا. كمان وكيل الازهر بيطالب بتخفيف المهر والذهب. وفي وقت سابق دعا الدكتور عباس شومان وكيل الازهر السابق الى تيسير وتسهيل امور الزواج، وبيؤكد ان موضوع ربط الذهب بالمهر مثلا ليس شرعيا، بل هو عادات عرفية، خاصة في ظل ارتفاع اسعار العديد من المنتجات حرصا على راحة الناس. طبعا الخبر ده يعني خبر جميل وخبر حلو، بس يا ريت الناس كلها. كمان في خبر القبض على قمر الوكالة، اشهر بائعة بوكالة البلح. يا ترى مين هي قمر الوكالة دي اللي بيقولوا عليها؟ نجحت أجهزة الأمن التابعة لمديرية أمن القاهرة في القبض على الفتاة المعروفة إعلاميا بقمر الوكالة لاتهامها ببيع مستحضرات تجميل مقلدة، بعد انتشار صور وفيديوهات لها وهي بتبيع هذه المنتجات بوكالة البلح في بولاق أبو العلا. ورصدت الأجهزة الأمنية تداول مقاطع فيديو لفتاة تدعى إنها قمر الوكالة بتعرض مستحضرات تجميل مجهولة المصدر، وتبين عند الفحص إنها بتروج لمنتجات مقلدة مش حقيقية من ماركات عالمية لمستحضرات التجميل. ولسه ياما هنشوف. أفادت النيابة العامة بإن الغش أو الشروع في ارتكاب أي من المواد الغذائية أو الأدوية أو المنتجات الطبيعية أو الصناعية المعدة للبيع وبيعها أو عرضها للبيع كانت احتيالية أو فاسدة أو منتهية الصلاحية، وتكون العقوبة الحبس من 1 إلى 5 سنوات
وغرامة من 10,000 إلى 30,000 أو ما يعادله من قيمة السلعة. موضوع الجريمة أيهما أكبر، بالإضافة إلى ما قد تحكمه المحكمة بإغلاق المنشأة المخالفة لمدة تصل إلى سنة وإلغاء ترخيصها بموجب قانون قمع الاحتيال. عقوبة الغش التجاري. وأضافت أن حيازة وعرض البضائع مجهولة المصدر وعدم الاحتفاظ بالمستندات اللي بتدل عليها إنها أصلية سواء كانت مستوردة أو محلية يعاقب عليها بالحبس مدة لا تقل عن 6 أشهر وغرامة ما لا تقل عن 500 جنيه أو بإحدى هاتين العقوبتين والعقوبات بالإضافة إلى مصادرة هذا المنتج، وذلك تنفيذا لقرار وزير التموين والتجارة الداخلية رقم 113 لسنة 94 بشأن حظر الاتجار بالسلع مجهولة المصدر أو غير المطابقة للمواصفات. طب ما انتوا قلتوا على الراجل بتاع كركمين دوت الدكتور، وما زالت إعلاناته موجودة في التلفزيون على جميع القنوات، ومش عارفين ايه الوضع، وشوية قبضتوا عليه وشوية مش عارف ايه، واحنا مش عارفين الحقيقة فيه. بيقول لك الكذب فضاح. جه اقترض راجل من صديق له بعض المال وطالت مدة الدين دي، ولما جه الراجل يطالب الدين ده رفض السداد، واخيرا انكر انه خد منه حاجة اصلا. يعني جه الراجل اللي ادى الفلوس للقاضي وشرح له ازاي ان هما كانوا صديقان، كانوا اصدقاء، ولما وجد صديقه في ضائقة مالية فرج عنه واعطاه بعض المال بصفة قرض، ولما طلبه ان يسد القرض رفض واخيرا انكر الدين. جاب القاضي الراجل دوت اللي خد الفلوس وسأله انه يرد الدين او القرض الى صاحبه، ولكنه انكر انه اخد شيء، وقال للقاضي ليس هناك من يشهد علي انني اخدت منه مالا، مفيش حد بيشهد علي ان انا اخدت منه فلوس. قال للقاضي القاضي للداين هل يشهد معك احد؟ فقال الرجل لا، فقد اعطيته المال في السر. دعا القاضي الراجل اللي خد الفلوس اللي اصر على الانكار واجلسه بجواره، وقال للرجل الاخر الان اذهب الى المكان الذي اقرضت فيه المال واحضر لي منه حفنة من التراب لأسألها. فاندهش الرجل من هذا الكلام لكنه أطاع وذهب إلى ذلك المكان. تأخر الرجل وتأخر، وهنا التفت القاضي إلى المدين للرجل اللي خد الفلوس وسأله قائلا هل تظن أنه وصل الآن إلى ذلك المكان؟ وبسرعة وبدون تفكير أجاب المدعي عليه لا، فإن المكان بعيدا جدا يا سيدي القاضي. وهنا نظر إليه القاضي ساخرا وقال له ومن أين عرفت أن المكان بعيد؟ هذا اعتراف منك بأنك أخذت منه المال وفي ذلك المكان، وحكم عليه بأن يؤدي الدين إلى صاحبه ويجلد 20 جلدة لكذبه وإنكاره. لا تكذب عزيزي وحبيبي، لأن الكذب زي ما بيتقال ملهوش رجلين، والكذب هي إحدى الوصايا العشر المذكورة في كتابنا المقدس. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، ونطلب من الله أن يكون دائما فيديوهاتنا مناسبة ومفرحة ليكم، ويا رب يبارككم وتكونوا دايما بخير وسلام، ويا رب يرفع عننا الغلاء والوباء.